أنت يا لؤي؟ لؤي بتعرف تسجلي هيك كلها؟ أنا علا السيود، إدارة مدرسة مخيم سريكاني. تم افتتاح مدرسة المخيم من شي أسبوعين، وتم استقبال عدد هائل من الطلاب تجاوز 2000 طالب من المرحلة الابتدائية. وكان الإقبال على التعليم سريع جدا، لأنه الطلاب صار لهم سنة ونص تقريبا منقطعين عن التعليم بسبب الاحتلال التركي والنزوح. وكانت الفرحة عامة الجميع بالنسبة للأهالي والطلاب بشكل عام. حاليا عم نستقبل يعني في تزايد في الاستقبال من الطلاب والنازحين. عدد الشعب عندنا 13 شعبة صفية ل3 أفواج. يعني باليوم الواحد 3 أفواج بالنسبة للمرحلة الابتدائية. ما لم نستطيع استقبال الطلاب الإعدادي والثانوي لأنه ما في مكان، والمدرسة هي اللي عملتها الإدارة الذاتية، كل دعم من الإدارة الذاتية، ما أجانا أي دعم خارجي من أي منظمة أو أي من المنظمات أو أي شيء. حاليا كل أي شيء سووه هم الإدارة الذاتية. لغة المكون العربي والمكون الكردي، وساعات للغة الإنجليزية. يعني الإنسان لازم يتعلم اللغتين، يعني هلا أنا أتمنى أن أكون أتعلم اللغة الكردية. يعني كل إنسان يتعلم لغة الأم بالإضافة إلى لغة المكون الثاني. يعني ممكن أنها تكون شيء ناجح بالحياة، إنه الإنسان يتعلم لغة الأم أهم شيء، يعني إن كان مكون عربي ولا مكون كردي. إنه كل إنسان هويته هي من لغة الأم، يعني بده ينعرف. يعني طبعا الجيل نحن قمنا بافتتاح المدرسة نوعا ما، هي يعني مدرسة مكونة من خيم وهاي، بس حاولنا بإسراع فتح المدرسة في سبيل انه يعني ما يروح جيل، يعني بما انه صار لهم سنة ونص منقطعين. يعني اذا ظلينا كل سنة نقول السنة والسنة فراح يكون انقطاع جيل كامل. يعني فنحن قمنا بافتتاح المدرسة مشان ما نخسر جيل، يعني جيل وعدد هائل من الطلاب. يعني نحن مدينة سريكانية يعني كانت مدينة ضخمة، يعني بالنسبة كمدينة وكقرى هاي يعني تتكون من 36 قرية، يعني انه فيها عدد هائل من الطلاب. فنحن ما حبينا انه ندمر هالجيل هذا، ففتحنا المدرسة بأسرع وقت ممكن. يعني والله ان شاء الله يعني خلال الاسبوع القادم اذا تمكنا بعدد بناء اكثر من شعبة، ممكن ان نعمل فوج للاعدادي، او مثلا نعمل يوم للابتدائي ويوم للاعدادي. يعني ما راح نحرم الاعدادي والابتدائي من الاعدادي والثانوي من الشهادة. يعني نحن تعرضنا لاحتلال من الدولة التركية، والدولة التركية كان هدفها الاحتلال والاستغلال وتدمير جيل بأكمله. فنحن يعني الدولة التركية كان هدفها انه تدمر جيل من التعليم من اي شيء كان. فنحن حاولنا قدر الامكان انه ما ندمر الجيل. يعني فتحنا المدارس ومش الحمد لله تمت على اكمل وجه، وراح نقاوم نظل مقاومين لأبعد وقت ممكن إلى ما نرجع لبيوتنا إن شاء الله. ويعني رح ما نقطع التعليم ولا نقطع الهاي، مشان يكون عندنا جيل واعي وذو فكر. كان الإقبال على التعليم بشكل جيد، بس نناشد المنظمات يعني تبني لنا مدرسة، شيء مثلا مدرسة ثانية أكبر تستوعب عدد الطلاب. نناشد المنظمات وإن شاء الله يعني يكون التعليم على أكمل وجه.